من مقتنياتي الخاصة، دهن عود كرابي، الريحة السويتية الزعفرانية. تفضل شوف، فوق الروعة، مميز جدا. دهن عود كرابي هو من مقتنياتي الخاصة، سويتي جميل زعفراني، مميز فوق ما تتصور. بشرط انا اقول لك اياها، حط هذا الدهن العود على ايدينك او على ملابسك، حطه بروحه، مو تحط لي مجموعة انواع وتقارنه وتقول لي هذا مو شيء ولا مش عارف ايش. اتحداك. جميل جميل جدا، يغير لك مزاجك اذا مزاجك كان متعكر معصب او غيره. ليش؟ هو اساس المقتنيات الخاصة، نقيته نقوة. بعض الزباين يكلموني عنه بعض المرات، يقولوا لي نسمع عنه هذا الدهن العود، ايش حقه ما تعرضه؟ طيب اعرضه واقدمه لكم باسعار مميزة مو مرتفعة، بشرط هذه الكمية فقط اللي انزلها ولا تسألني عنه مرة ثانية. دهن عود جدا عزيز علي، الاسعار المقدمة لك مو اسعار مبالغة ولا اسعار مرتفعة، فانتهز الفرصة وارجوك لا تدخل علي بعد مدة وتقول لي ابي نفسه، استحالة. هذا دهن عود خاص جدا.